ولك هاي شنو هاي؟ شو وقت دخلت 2000 مشترك؟ الله هسه شو اسوي؟ وين شو اجي؟ وين غرض؟ ما مستعد. يا الله شو وقت هسه شو اسوي؟ ما ادري شو اسوي، خلصان افكاري. ابوي شا كابوس جيت بيه؟ ما طبعا يا شباب الما يدري قبل اسبوعين دخلنا 1000 مشترك، وهذا كله بفضل الله ثم بفضلكم. لا تنسون دعم اخونا اسد، يعني دعمنا بالقناة ذيك الفترة. يا شباب هسه احنا 2000 مشترك، 2000 مشترك، 2000 اخ واخت بالقناة. من لا يشكر الناس لا يشكر الله. شكرا يا شباب، شكرا لكم على الدعم، شكرا على كل واحد وقف وياي بالفيديوهات يا شباب، وقف بظهري، شكرا لكم. يعني ما ادري شو احكي، ما ادري، خلصن الكلمات اللي عندي، يعني ما توقعت اصلا هيجي. صح اكو بعض الناس راح يشوفوا ان 2000 مشترك قليله، بس عندي مو 2000 مشترك، بس عندي مو 2000 مشترك، عندي 2000 اخ واخت، 2000 اخ واخت بالقناة صاروا، و2018 يعني. شكرا لكم. يعني ما اعرف احكي، يا هاي في ما لا. سلام عليكم في زبدة يا شباب، شكرا لكم، شكرا على الدعم جاي اسوي بالفيديوهات النار والشرار. هسوي المفاجأة. والان يا شباب التحفة الفنية، الفخامة، العلامة، العلامة شنو؟ العلامة شنو يا شباب؟ أفخم لوجو بالشرق الأوسط. بس والله يا شباب أتمنى عجبكم اللوجو، وهسه من هذا الفيديو راح أشوف نفسي ايش بيه كان مش المايك هيجي. هسه راح أشوف نفسي وأنا داخل 10,000 مشترك.